Welcome back to the Keto series. بدي أحكي اليوم عن الجزء الثاني من الكيتو دايت. وعدتكم بالفيديو الأولاني أحكي لكم شو مكونات الدايت تبع الكيتو. هو عبارة عن 70% فات، 20% فقط بروتين، و10% من النشويات. إيش الفات ومن شو بتكون 70%؟ 70% من الفات بيجي من مصادر الدهون، وذر كانت long, medium, short fatty acids، يعني كل الروابط الدهنية القصيرة أو المتوسطة أو الطويلة، يعني مثل السمنة، مثل الكوكونات أويل، مثل زيت الزيتون، مثل الزبدة، مثل الأفوكادو، مثل السيدز، بذور، ونتس كمان. بدي دير بالكم كتير من النتس، مش كل النتس مواتية وممكن احنا نستعملها بالكيتو دايت، لانه في انواع من النتس كتير عالية وبكون فيها كتير نشويات، زي الكاشو، زي البينتس، وزي الالمند. هدول الثلاثة فيهم كتير نشويات، فما راح يزبط معنا بالكيتو. ايش هم النتس اللي احنا ريكومندد ونوصى فيها ان احنا ناخذها بالكيتو دايت؟ ماكاديميا، هيزل نت، برازيليان نتس. هدول من اكثر النتس اللي فيهم فات عالي وفيهم كربوهيدرات كثير قليله. دائما تذكروا احنا الكربوهيدرات نشويات لازم تكون كثير قليله، ما بتتجاوز 25-30 جرام من النشويات عشان تشفت لموضوع الكيتوسيس، يدخل جسمنا بمرحله الكيتوسيس ونبطل يستخدم جسمنا موضوع السكريات كطاقه ونستخدمها بس موضوع الفات. هذا موضوع البروتين، 20% من اكلنا لازم يكون بروتين. بروتين يعني دجاج، سمك، لحمه، بيض. حكينا avoid processed meat، يعني التركي سلايسز، اي شيء مصنع او اي شيء مو طبيعي try to avoid as much as you can. قدر المستطاع بدنا نمتنع عن هاي الاشياء. الدجاج والسمك واللحمه المدهنين، الجلده تبعت الدجاج احنا بنقيمها بالايام الطبيعيه. الجلده هاي فيها فات كثير منيح للكيتو دايت، وفيها كولاجين كثير منيح كمان للكيتو دايت. اذا كان في اللحمه فيها دهن شوي ما في مشكله، بدنا الدجاج برضه مدهن، زدنا الزبده، زدنا البتر، هذه كلياتها مكونات. 20% بالنسبه للبروتين. بالنسبه لل 10% الكربوهيدرات ستكون جدا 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 قليله، وبدنا نحسبها، وكثير بدنا ندير بالنا من شيء اسمه هيدن كربوهيدرات، يعني شيء مخبى، سبيشلي بيكون بالصوصات، سبيشلي بيكون بالسالاد دريسنجز ممكن نشتريهم احنا. فاي شيء بيكون معلب بدكم كثير تقراوا وتديروا بالكم يكون النت كاربس، اي شيء مجموعهم خلال النهار، مجموع النشويات ما بجاوز 25 جرام لكل النهار. وهذا طبعا الخضره، الفواكه، اي شيء نشويات رح نستعملها ما بجاوز 25 ل 30 جرام. هلا شو هم الخضره اللي احنا ممكن نستعملها اكثر والفواكه نستعملها اكثر، وايش هي الخضره الممنوعه بالكيتوجينيك دايت؟ ايش الخضار اللي بدنا نمتنع عنها بالكيتو دايت؟ اي شيء ستارتشي فيجيتابلز، اي شيء خضار عاليه النشويات بدنا نبتعد عنها، يعني بطاطا، بازيلا، جزر، ذره، بامكن، انيونز اللي هو البصل. هدول كلياتهم كثير عالي فيهم نشويات وما رح يصلحوا للكيتو دايت. ايش الخضره اللي ممكن نستعملها وشوي بتوافي اكثر بالنسبه للكيتو دايت؟ مشرومز، اسباراجس، الكولي فلاور اللي هو الزهره، البيبرز كثير مناح اللي هم الفلفل، والفلفل الاخضر احسن من الفلفل الاحمر، الفلفل الاحمر فيه سكر اكثر. السبانخ كثير منيح، اي شيء دارك ليفي فيجيتابل زي ما حكيت، الخضره الورقيه الخضراء كثير منيحه لندخلها احنا بالكيتو دايت، وزي ما اتفقنا كلياته ان مودريشن ما بزيد 25 جرام من توتال النشويات او توتال سعرات حراريه ناخذها باليوم. الخضار مش هي العدو تبعنا، بالعكس الخضار الدارك ليفي فيجيتابلز وانواع خضره معينه كثير مهمه ومفيده بالنسبه للكيتو دايت. الخضار بدنا ندير بالها منها اللي فيها فركتوز عالي. الفركتوز هو نوع من انواع السكريات وهو بتخزن باجسامنا كجلايكوجين ستورز. الجلايكوجين بتخزن بمنطقتين باجسامنا، بالعضلات وبرضه بالليفر بالكبد. الفركتوز مشكلته انه هو بتخزن فقط بالليفر، والكاباسيتي وسعه الليفر تبعنا انه يتحمل جلايكوجين فقط من 20 ل 35 جرام من السكريات باليوم. اما بالنسبه لعضلاتنا عندها احتماليه والقدره انها تخزن مئات الجرامز من الكربوهيدرات. فطالما الفركتوز او الخضره اللي بيجي منها فركتوز او الفواكه بيجي منها فركتوز ما بتتخزن غير بالليفر اللي هو بالكبد، والكبد سعته ما بقدر يتحمل اكثر من 30 جرام من النشويات، لازم كثير ندير بالنا ان ما ناخذ الخضار اللي فيها فركتوز كثير عالي. ايش هم الخضره فيهم فركتوز كثير عالي؟ البندوره، البصل، الكابج اللي هو الملفوف، البيبرز اللي هي الفلفله، وخصوصا الفلفله الملونه فيها سكر وفيها فركتوز كثير اكثر. ايش الخضره اللي فيها فركتوز كثير قليل؟ دارك ليفي فيجيتابلز ممتازين، مشروم، ارض شوكه، اسباراجس، السبانخ. هدول كلياتهم خضره بنقدر نستعملهم ولكن ان مودريشن، وبرضه فيهم فركتوز كثير اقل من الخضار الثانيه. بدنا نحكي هلا عن
الحليب والالبان. بيسالوني كثير علا حليب والبان بقدر استعملهم بالكيتو ولا لا؟ حليب ما بنقدر نستعمله لانه كلياته لاكتوز ناتشرال اوكيرينج شوجر، وعباره عن سكر موجود طبيعيا، فبعترض مع وجود الكيتو. ممكن نستعمل بديل الحليب كوكونات ميلك او المند ميلك. ممكن نستعمل بدل الحليب، في عنا بدائل الحليب، ممكن نستعمل حليب جوز الهند او حليب اللوز. وكثير من شركات تصنيع الحليب ممكن تزيد جرعه زايده من السكريات للحليب، فكتير بدكم تنتبهوا، خصوصا حليب اللوز بدكم تنتبهوا بس تشتروا حليب اللوز او حليب جوز الهند يكون الفات فيه عالي والنشويات والنت كاربس ما يتجاوز 1 جرام او 2 جرام للحصه الواحده. بالنسبه للالبان والاجبان، هلا الالبان والاجبان فيهم كاسين وفيهم واي كتير، وهدول النوعين بيرفعوا بيعملوا الانسولين سبايس كتير، فبرفع معدل الانسولين كتير، فاي شيء فيه كاسين واي لازم نقلل منه. فبدنا نستعمل اي شيء ممكن يكون فيه جبنه تكون فيها البروتين متوسط، الفات فيها كتير عالي والكاربس فيها قليل. ايش احسن انواع الجبنه ممكن نستعملها احنا بالكيتو دايت؟ فته تشيز، فته اللي تكون صلبه، بافلو موتزاريلا مش الموتزاريلا المصنعه، اي شيء بروسيس تشيز ممنوع نستعملها. البلو تشيز كتير منيحه، الجودا تشيز برضه ممتازه، السويس امنتال برضه كتير منيحه. اذا بتلاحظوا كل هدول الاجبان غير مصنعين، هم عباره عن اجبان كل ما كانت هارد كل ما كانت صلبه اكثر، كل ما كان فيها الفرمنتيشن اقل، فمعناته عمليه التصنيع فيها اقل، فالنشويات تبعتها كانت اقل، وكل ما كانت كميه الفات فيها اعلى. تشيدر تشيز كثير ناس برضه بتسأل عن تشيدر تشيز كثير منيحه، ولكن لازم تكون غير مصنعه. فاذا شريتوا تشيدر تشيز وشفتوا فيها اكثر من 4 أو 5 مكونات معناته مصنعه كثير، معناته صفى فيها ستارتش، فيها نشويات وفيها نشا اكثر، وراح تطلعكم من الكيتوسيس. فاذا جبنا تشيدر تشيز لازم تكون ناتشرال تشيدر تشيز، جبنه التشيدر غير مصنعه، وكل الاجبان السابقه اللي انا ذكرتها. اما الاجبان الثانيه العاديه المصنعه او الجبنه البيضاء ما بتزبط معنا بالنسبه للكيتو دايت. بالفيديو الجاي رح اجاوب عن كثير اسئله مهمه تسالوني اياها. التشيت ميل، كيف اذا طلعت من الكيتوسيس كيف ممكن ارجع له، قديش لازم استمر انا على الكيتو دايت، وايش الاشياء لازم اتجنبها توتالي بالكيتو دايت. تابعوني بالفيديو الجاي.